السلام عليكم، عسلامة أصدقائنا. اليوم الله يبارك بفضل من الله عز وجل راني فرحان بزاف لأنه زارني صديق ليا، والله كانت أمنيتي نروح ليه. شو سبحان الله هو جا عندي، دوك تشوفوه وراح تفرحوا كامل. أنا pour moi نشوفه والله هي نقول لكم من الأوائل في هواية جمع السيارات الصغيرة les miniatures. تبعوا معايا شوفوا شكون خويا الياس. بسم الله. خوتي الله يبارك، راهو معايا خويا الياس. الياس معروف في السيارات الصغيرة les miniatures هكذا. والله غير لي شرف خويا الياس، تفضل مرحبا بك. جد سعيد اللي راني عندك. الله يكبر شحال شانك. وانا نقول نجوز اليوم ولات. الله يفتح عليك الياس. الله دوك قلت له راني قاعد، قلت له راني مخلوي. الله راني يبارك. مخلوي يعني. الله يحفظك. يا مات بكري متعه. ربي والله يبارك غير فيك. هنا كيما تقول راك شايد في يدك كتاب تاع تاريخ. ربي يبارك فيك. كل حاجة عندها حكاية. انا راني من الصباح وانا ندور في عيني باش نلقى كاش عفسه، راني نتبع. الله راني يحفظك. نتبع والله غير واش نشكرك على الاستقبال. ربي يبارك فيك الياس. والله نشجعك ونحييك ونقول لك والله غير شحال وانا حاب نجي. ربي يبارك فيك. وعليكم السلام ورحمة الله. متعه. ربي هنا يبارك. متعه، un musée، متحف، voilà متحف، هنا متحف منين تضرب تلقى حاجة اللي تفكرك بيامات، تفكرك بحكايات، تفكرك المهم راني مخلوي هنا. الله يكبر والله شانك. راني مخلوي. ربي يكبر شانك الياس. شوفوا نكمل دوك ورالي واحد عفسه نقدر نفتح. Bien sûr. البوم تاع القطع النقدية. الورقية. الورقية. الاوراق النقدية موسوعة. كاين ورق نقدية هنا ما كنتش نتصور بلي t'existait، يعني نقدر كنت على بالي نفهم فيهم شوية، دوك كي شفت ما في النهاية انا نتعلموا الياس. موسوعة. ربي موسوعة. يكبر شانك. موسوعة. الله يعني ينورك. كانوا يكتبوا فيهم آية تاع قرآن. هذه هاي ورقة هذه بلا نوادر. بسم الله 20 الرحمن شحال؟ الرحيم وللمطففين 20 فرنك. 20 فرنك. والله ما على باليش ولا عندكم الهوايات ولا، بصح والله غير متعه. ربي يبارك فيك، ربي يبارك فيك. ما تتعلم غير بالخزرة عندك معلومات جديدة. الياس والله غير لي شرف انك زرتني، ربي يبارك فيك ويعطيك الخير. وخوتي خونا الياس هذا الله يبارك هو تبارك الله غني عن التعريف، بسم الله ما شاء الله. Les miniatures، الفيسبوك تاعك شكون هو؟ Esprit miniature. Esprit miniature، السيارات الصغيرة. déjà راهو هو وليدو بسم الله ما شاء الله، واللي حب يزورو راهو في شراقه. ربي يحفظكم ويعطيكم الخير، وشعار الحنين الى الزمن الجميل. الياس الله يفتح عليك. الله شكرا. يعطيكم الخير والعافية ان شاء الله. ربي يبارك فيك. سلام.